ناري ادريس لالاح، ناري ادريس لالاح في يوتيوب، وناري العز ولا حب. ايوا على مونتاج كيمونطي لي شي واحد ود فاس، تعرف عليه صافي، تعرف عليه ولا يمونطي لي. عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ لا وحنا فرقتنا داز ال deuxième série وما طلعناش مغوبشين بهاد التغوبيشه. وادريس تا اضحك للدنيا تضحك لك. مورانيا، سمحوا لي حتى طلت عليكم حيت كانت عندي الامتحانات وما جبتش مزيان في واحد الامتحان في اي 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 ناري ادريس لما جابش في شي امتحان مزيان مع العصاب اللي فيه 15. ضرب فيه 15. شو القلاوي تبارك الله، جاب 18. على مونتاج اللي قلت لكم الدراري، دريس خاصني نصوني ليه نقول ليه خاصك تولي دير فيديوهات 8 دقائق باش تاخذ الادسنس. غنصوني ليه هاد الليلة. وكنتمنى نعوضها. مريض مصطفى، والله مريض مهلوك، دارني ظهري. نمشي على الطبيب يقول لي فك الكلاوي حيد المناضه، اقسم بالله العظيم. شي حاجة واحدة اخرى، هذا الفيديو غيكون على حسب نصائح ادريس. بداو على بركة. نصائح ادريس ابن تشافين. شمن ادريس؟ ادريس التفسير هو ولا باغي ينصح هو كاع. بركة الله خويا دريس، شي نصيحة نكون انسان ناجح في حياتك، حتى نجيب الدكتوراه وهاد اجي سولني سي دريس. بغي يعاونو، قال لك نعاونو الناس. وشو مني قال لي سولو شو قال لي شي حاجة واحدة اخرى، بغي ينصحو. شو مني قال لي نصحني شو قال لي. هذا الفيديو غيكون على حسب نصائح ادريس. بداو على بركة الله خويا دريس، شي نصيحة نكون انسان ناجح في حياتك، حتى نجيب الدكتوراه وهاد اجي سولني سي دريس. ما جبتش rattrapage، واش انا فاشل؟ سي دريس كلشي خارج لي بلا. هذا ما جاوبوش، هذا ما عرفش واقيلا ال rattrapage. rattrapage الفشل هو انك ما تجيبش rattrapage. ايوا صافي، راه الزمن جوجل هكا ودارها وقالها. ولكن الا جبتي عندك الامان تكون ناجح في حياتك. خويا دريس انا مبلي بالعادة السرية، شي نصيحة باش نحيد ليا. انا مكرم بلي باع. انت ماشي راجل. واش ندير ادريس؟ واش انا تليفوني يا صاحبي فيه؟ اش غندير ادريس؟ ادريس اخويا وليتك تعاير فينا ادريس اصاحبي. راه حتى انا مبلي بها، ولكن ماشي ديما كنديرها، مرة مرة منين ما كيجينيش الناس باش نتسخسخ. ماشي على قصد كنديرها، باش كنديرها باش نتسخسخ. كناكل اللوز وكذا و l'avocat وداكشي على قبل هادي. بعض المرات ما كيجينيش النعاس، مرة في العيد الكبير ما كيجينيش النعاس، كان صافي باش نترخى relax والنعاس. وادريس صاحبي وليتي كتعاير صاحبي في بنادم وليتي، ولكن انا ندوي معاك، على هاد القضية، انا نبحث معاك الموضوع فيها. كره كنتي راجل، كره تخدم على راسك وتجوج اش قرب العادة السحريه يا صاحبي، اش قرب للخدمة ادريس يا صاحبي، الله يهديك. راه fantasme صاحبي، راه fantasme صاحبي، بحال ال fantasme اللي كان في حسن ماريو كيسكر مع دوك المثليات اللي كيكونوا خنثى انثى وكيسكر معاهم وكيضربوه، هذيك الخنثى انثى كيضربوه وكتضربو. كانت فيها ال fantasme، وهنايا فيها fantasme ديالها راه وكان مرة في 3 شهور، في 5 شهور، في 5 ايام، مرة. الدراري وبقى تحلم لي مع 1000 مرة، بقيت على هاد العادة تبقى دايما. لا لا لا، انا عندي وحده ديالي ساره جاي، ساره جاي ما ننساش خيرها من صغري. ساره جاي، الدراري تسناو انا جاي، انا جاي الدراري تسناو انا جاي، نمشي نجيب واحد ريد بول. تسناو الدراري، انا جيت، انا جيت مري، ولكن جبت ريد بول والماس. اسمع، جيت من دادر الحمد لله. متفرج وبقى ديما حمق، هما كيدخلون. هو قال حمق، اذا عليا الهضرة، الهضرة عليك اللي حسنتي اليوم، الهضرة عليا ياك. ملايير ديال الدرهم وانت كتدمر راسك، الله يعفو عليك سي دريس. الله يعفو على اللي هبلوا اخويا وتلفوا، اما حنا اخويا دريس كنكفتو. سمعتي اخويا دريس؟ بغيت نولي كنحفظ بالزربه بحالك، شنو خصني ندير؟ اول حاجة اللي خصك دير هو تقطع العدد هشام. ما يمكنش. الفيديوهات ديال فيفا فيديو. اي تاثير ديال الدماغ، عرف ان الحادث هشام هي اللي مأثره عليه. خويا دريس، شي حل باش نخدم في الناسا بلا قرايه؟ الضحكة ديال ميسي فاش كان صغير. الا لقيتي شي طريقه صيفط لي. والله تدريس يعني كيضحك من نيفو. هي هي على مونتاج، هي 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 على sarcasme مصريه. بدا في هذه اللقطة مع الضحكة مع تا هو بحال الدراري كيدير هكا، هي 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 هي. هذه هي تقليعته وعلى يدي ديال بنزيما، هذه هي تقليعته على مونتاج مع داير بحال زعما بحال ال train. سي دريس قال لك العالميه، شي كل نجم عنده واحد اللقطة اللي كتخلي تيبقى في التاريخ. دريس عنده هذه اللقطه، الجوكر عنده فاش بغى يطيح داك المبنى، ودريس عنده هذه اللقطه. اقسم بالله العظيم ان اقول الحق. شي اخبار تقطع البطاطا في المغرب؟ لا، انت كذاب، اكثر دولة انا كنت صافي دريس هبيل. اللي كتنتج البطاطا في المغرب، كتنتج البطاطا هي المغرب. خويا دريس، انا خايف من النتائج ديال الباك، شنو نصيحة نحيد هذا الخوف؟ الا فكرتي في النجاح غتنجح، الا فكرتي في السقوط غادي تنجح. فكر في النجاح باش تنجح. عطيني شي نصيحه. راه ما قلتي والو، راه باين. في السادس ما كنتش كنحفظ، ولكن كنت كل ليلة كنبقى نقرا قران وكنقول يا ربي نجح يا ربي نجح. اقسم بالله العظيم ما كنتش والو، عمرني ما حفظت، ولكن كل ليلة كنت كنبقى ندعي الله ونجحت. ماشي العام اول راه مضاوب في السادس وعاودتو ونجحت غير بالدعوات قسما بالله العظيم. الناس كي préparer وخارج معاك في الجرادي، صدق لا la fac، لا فلوس في الجيب لا والو. والله تدريس واعر. انا شي انا نساليها كاع نولي دريس، شي انا كاع لا نسالي هاد القخره ونحايد من هادشي غنولي دريس والله.